السلام عليكم مشاهدين ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة لاباس، مزيانين. نتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم ان شاء الله يا ربي غنمشيو نجمعوا الزيتون. كما كتشوفوا تبارك الله وصلنا للموطع ديال الزيتون. شوفوا تبارك الله بقيت نصور معكم المناظر واعرة ما شاء الله، الدنيا غزاله تبارك الله. هنا كما كتشوفوا معايا، شوفوا تبارك الله الزيتون غزال ما شاء الله. نعم تبارك الله هذه جمعوها تبارك الله. النهار صباح مزيون ما شاء الله غزال. هانتوما كما كتشوفوا معايا تشارك معكم. شوف تبارك الله هذه هي الزيتون كحل تبارك الله. شوف تبارك الله ماشي. الله يقوي الرزق يا ربي، الله يحضر البركة. ماما هاد الزيتونه هذه فيها الزيتون تبارك الله. اوه يا لاتي زكريا كتسقى الزيتون. صافي درنا هذا. شوف صح هذيك ديالنا. ديالنا ديالنا ديالنا. زكريا عاد عرفت تسقى الزيتون. شوفوا العيل ديالي عرف يسقى الزيتون. شوف شوف الله الله الله. غادي حنا ساليناها، غادي نمشيو لاخرى ان شاء الله. زكريا اش كطيح الزيتون؟ حبيبتي ساليتيها؟ لا باقي هذا باقي. يلا كمل. شو تبارك الله. هانتوما المشاهدين شوفوا تبارك الله الزيتون غزال ما شاء الله. شوف ما شاء الله، اللهم زيد وبارك. هانتوما انا شارك معكم لقطات قبلوا على الفيديوهات ديالي، ما تنساوناش من لايك واشتراك. هانتوما تبارك الله. اليوم النهار مزيان. شوفوا تبارك الله الناس كلشي كيسقط الزيتون. الزيتون تبارك الله ما شاء الله فيه الخير د الله، اللهم بارك. شوف تبارك الله الصلاة على النبي ما شاء الله. هانتوما المشاهدين كنطيحوا الزيتون في الارض وكنهزوه كنعملوه فوق ديك الشبكة ونعملوه في السلة. هانتوما الاجواء ديال الزيتون غزاله تبارك الله. نهار مزيون اليوم. هانتوما المشاهدين شوفوا تبارك الله الزيتون هذا كحل ما شاء الله. شوف شوف الزيتون طاير صلى على النبي ما شاء الله. دابا حنا هذا تا كنديوه للدار عاد كنعزلوه ليه مزيان، كنهرسوه ولي الزيت كنخليوه د الزيت. هنا هذا كنطيحوه على الشبك. ومن بعد كنفرشوا له الفراش، كنجمعوه على الفراش، ومن بعد كنقيوه. شوف حنا فين حنايا، هاد الجبل، ها تبارك الله منظر واعر، الاجواء مزيونه تبارك الله، الدنيا غزاله. ها انتم تبارك. عاود طربوش زكريا. هاي مني. ياه اش كتهضر؟ عصبتيني. انا الله. ما عصبتك شي، اجي جني معايا الزيتون يلا. لا. اجي. لا. عاود لمبات. لا. ياه اجي عاودني. لا. اي شوف جني الزيتون شوف. لا ما بغيتكش. ها؟ ما بغيتكش. الله أم بان عايدة عليه. الزيتون ما يبانش. الله من اطلق الويدان؟ ماما ماما ما بغيتكش. اجي لهاد ديال علي بغا نحطو هيدا. انتي ساليتي تما دابا. ماما ماما ما بغيتكش. فين؟ ما صورتني شي؟ لا. شحال صورني؟ لا. عمل الطربوش. لا. عمل. كيف انا يطير؟ فين؟ اي كيف في العلة. يا هادشي موطر. هذاك ضروري باش يطش الزيتون، ما يمكنش ما يطش بصقة. ما غنانيش. انا نشارك معكم مناظر مزيونه، الدنيا غزاله، الناس تبارك الله كلشي كيجمع الزيتون، كلشي تبارك الله. الصلاة على النبي ما شاء الله. شوف الزيتون تبارك الله ابيض ما شاء الله. في ماشي زكريا؟ يا شوف الناس تبارك الله كلشي كيجمع الزيتون. هانتوما المشاهدين، شوفوا شنو ساعة وحنا ماجيين من الزيتون، تبارك الله ما شاء الله. غير الزيتون غير الزيتون، سير على الله. يلا الله يقوي الرزق، الله يقوي الارزاق، ارزاق ارزاق، يقوي الرزق تبارك الله.